السلام عليكم ورحمة الله. في هذا الدرس إن شاء الله تتم الدرس السابق اللي تكلمنا فيه على الرولي دانتونسيتي ديال الديماراج ديال ان كومبريسور. الآن غنطرقوا الرولي دو تونسيون أو الرولي تيتسمى دي بوتونسيال أيضا. غنمشيو هذا الديماراج كيستعمل هذا الرولي دو تونسيون غالبا ما تيستعمل لي موتور اللي عندهم لا بويسونس كبر من 0.75 كيلو وات، أي كبر من 750 واط. لي موتور اللي عندهم لا بويسونس ديالهم اكثر من 750 واط هو اللي كيتستعمل ليهم هاد الرولي دو تونسيون او الرولي دو بوتونسيال بور لو ديماراج. وهاد الرولي غالبا تيكون في لي كومبريسور ديال لي شومبر فوغ الصغار ديال الكوميرسيال، مثلا ديال الجزار او لي شومبر صغار اللي عند لي كومبريسور عندهم بويسونس كبر من 750 واط. الشيء ما عندنا هي هادي في التركيبه ديالو في الاليمونطاسيون ديالو كيختلف على الرولي دانتونسيتي. هنا ردوا البال، عندنا مثلا الرولي الكوما هو هذا، لا بوبين برينسيبال هي هذه، لا بوبين اوكسيليير هي هذه. عندنا برينسيبال اوكسيليير. عندنا الرولي دو تونسيون هو هذا، لا بوبين ديال عنده فيه 3 بورن، 1 عندهم لا نوميراسيون 1 2 5. 5 كيمشي للكومان ديريكت، الان كيمشي هو اللي عنده علاقه مع الكونتاكت ديال الرولي دو تونسيون، كيجي من لاليمونطاسيون مع لا بوبين برينسيبال. 2 كيمشي ديريكت سميتو لا بوبين اوكسيليير. لاليمونطاسيون الشيما هي هذه، راه سهله. الان غنشوفوا الفونكسيون ديالو بعجاله. هنا غنقرا عليكم ان شاء الله، غنترجم الامور لان راه بحال البراتيك بحال لا تيوري تقريبا. الا طبقا شي ديال لا تيوري راه هو لا براتيك. الفونكسيون à l'arrêt de la bobine du relais n'est pas sous tension. À l'arrêt عندما فاش يكون وقف la bobine du relais n'est pas sous tension et le contact du relais est fermé. هادشي اللي عندنا هنا في لاري، لا بوبين ما تكونش ماليمونتيه، الكونتاكت يكون فيرمي، هو هذا فيرمي دابا. عكس الرولي دانتونسيتي في لاري تيكون الكونتاكت اوفير. On demande de froid. Le thermostat se ferme et met sous tension le roulement principal. ملي تنطلبوا الفروه، ما تنطلبوا البروده مثلا، اون دوموند لو فرو تيرموستا سو فيرم، تيرموستا كتفيرمي السيركوي سو فيرم اي مي سو تونسيون لو رولمون برينسيبال. ها هو لاليمونطاسيون هي هادي الفاز نوتر. لا بوبين برينسيبال تولي في لاليمونطاسيون تحت التغذيه. لو رولمون اوكسيليير ايضا انسي كو لا بوبين دو رولي. حتى لا بوبين اوكسيليير هي جايه لاليمونطاسيون من هنا، جايه لهنا، الكونتاكت مادام فيرمي جايه لاليمونطاسيون من هنا. حتى لا بوبين ديال رولي كذلك جايه لاليمونطاسيون من هنا، ها هي لا بوبين غادي للكوما لاليمونطاسيون. يعني كلشي تحت لاليمونطاسيون في هذه الحاله هذه. ملي كنطلبوا الفروه كلشي تيكون تحت لاليمونطاسيون. Au démarrage, la tension aux bornes de l'enroulement auxiliaire ainsi qu'aux bornes de la bobine du relais n'est pas suffisante pour permettre à la bobine d'ouvrir son contact. في المومون ديال الديماراج التونسيون au niveau ديال هاد la bobine auxiliaire et la bobine ainsi la bobine ديال الرولي دو تونسيون، الكورون تيكون انسوفيزون، تيكون غير كافي. ني با سوفيزونت تونسيون عفوا ماشي كورون، تونسيون. هادشي علاش يتسمى رولي دو تونسيون. تونسيون تنأكد عليها. لا تونسيون ني با سوفيزونت بور بيرميتر لا بوبين دوفرير سون كونتاكت. تونسيون غير كافي باش يسمح للبوبين باش تاكسيتا وتفتح لنا هاد الكونتاكت. عندنا النويو هنا. La tension est insuffisante. La tension induite aux bornes de l'enroulement auxiliaire ainsi qu'aux bornes de la bobine du relais de tension augmente régulièrement avec la vitesse de rotation du moteur. ملي تيديماري الموتور هاد la tension في la bobine auxiliaire وفي هاد la bobine ديال relais de tension augmente مع la rotation ديال الموتور. كل ما تيتزاد لا روتاسيون في المون ديال ديماري بشويه تيبقى يتزاد بسرعه تطلع. كذلك التونسيون عندها علاقه بها، تطلع معها مسيره معها. ملي كتطلع la tension induite aux bornes de l'enroulement auxiliaire ainsi qu'aux bornes de la bobine du relais de tension augmente régulièrement avec la vitesse de rotation du moteur. يعني la tension عندها علاقه بلا vitesse. Dès que le moteur atteint sa vitesse normale, mais le moteur تشد la vitesse ديالو normale de rotation, la tension induite aux bornes de l'enroulement auxiliaire ainsi qu'aux bornes de la bobine du relais devient suffisante pour que la bobine ouvre son contact. ملي كيشد لا فيتاس نومينال ديالو تولي الطونسيون في هاد لا بوبين وفي هاد لونرولمون، بالاخص في هاد لونرولمون في لا بوبين ديال
الرولي دو طونسيون تولي سوفيزونت باش اكسيتي هاد لابوبين تيتوفر هاد الكونتاك. ملي كيتوفرا كيتفتح الكونتاك كيقطع لاليمونطاسيون على لابوبين اوكسيليير تتبقى لابوبين اكسيتيا. En fonctionnement, la tension induite au bord de la bobine du relais de tension reste suffisante pour maintenir le contact ouvert. La tension تتبقى في المومون في الوقت ديال الفونكسيون تتبقى كافيه باش تكسيتي هاد لابوبين تيبقى هاد الكونتاك مفتوح. هادشي اللي كاتبين هنا au bord de la bobine du relais doivent suffisante pour que la bobine s'ouvre sans contact. En fonctionnement, la tension induite au bord de la bobine du relais de tension reste suffisante pour maintenir le contact ouvert. L'ouverture du contact du relais de tension RT provoque la mise hors tension du condensateur de démarrage. هنا ما عندناش كوندنساتور. من بعد غنوريكم التركيبه ديال الكوندنساتور ديال الديماراج هي كتركب اونسيلي مع هذا. المهم تي إليميني هاد لابوبين اوكسيليير تتبقى اكسيتي هاد لابوبين تبقى مفتوح هاد الكونتاك تإليمينا هاد لابوبين ديال اوكسيليير ديال الديماراج تيبقى لابوبين برينسيبال خدامهم اكسيتي هاد لابوبين ديال رولي دو طونسيون. هادشي علاش مسمينو رولي دو طونسيون. وغنعاود لكم تيستعمل بالنسبه لي موتور ولا لي كومبريسور اللي عندهم لا بويسونس كبر من الصفر كبر من 750 واط او 0.75 كيلو واط. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. كان هناك شي تساؤل المرجو يطرح في التعليقات.